السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة نجوم العرب. غدير السبت تتعرض للحسد وتفقد صوتها لمدة شهر كامل. أكدت الفنانة الكويتية غدير السبت أنها فقدت صوتها لمدة شهر كامل بسبب تعرضها للحسد من قبل إحدى عازفات البيانو الهولنديات. وأوضحت الفنانة غدير السبت في تصريحات لها أن إحدى العازفات الهولنديات حسدتها أثناء مشاركتها في عمل أوبرالي بدولة الكويت. وقالت غدير السبت: كنت في أوبرا ديرا وأنا قاعدة أسوي البروفات، كانت جاية واحدة من هولندا تعزف على البيانو، فكانت الأوركسترا شغالة وأنا أكون في المظاهر وقاعدة أقول تحيا دولة الكويت. وأضافت غدير السبت: لما خلصت البروفا جت وقالت لي أنت عليكي صوت غطى على الأوركسترا كلها، صوتك قوي، وأنا ما أقدر أقول لها قولي ما شاء الله، وقلت لها أوكي شكرا ورحت. وتاني يوم ما في صوت لمدة شهر كامل، ما في إبرة إلا وأخذتها وما في كورتيزون إلا وأخذته، وشوي شوي رجع صوتي تدريجيا. يذكر أن الفنانة الكويتية غدير السبت قد أدت مؤخرا مناسك العمرة رفقة صديقتها الفنانة العمانية بثينة الرئيسي.